تخيل انك تمشي لواحد المصحه اللي هي كبيرة في مدينة ديال الدار البيضاء في حاله مرضية مستعجلة، ويعلقوا لك السيروم اللي انتهى في ديسمبر 2024 من اكتشف الامر. ويلي ويلي ويلي، لا حول ولا قوة الا بالله. واش عباد الله معلقين لواحد السيروم تقادا في 24 ديسمبر؟ ومشكل هادي والله الا مشكل. يجيو يبداو يطلبوا فيك عافاك ما تهضرش في هادشي، عافاك ما تنشرش هادشي، راه غادي تشري لنا الصداع وغادي يجريو علينا. من بعد ينوضوا يجريو عاد يجيبوا واحد السيروم باقي جديد. نتوما في بلاصة السيد شنو ديروا؟ شنو غنديروا؟ غندعيوهم ساهله. كيفاش شنو غنديروا؟ انت عندك دابا تسجيل، وثقتي الحالة، عندك فيديو موثق هادشي هذا، غادي تدعيهم وغادي تدلي بهاد التسجيل هذا، ساهله ماهله. واش انا صحتي رخيصة عليا اللي يجي معلق ليا سيروم قاديه صاحبي؟ واش هادو بعقلهم ولا ماشي بعقلهم؟ واش كدار شي مراقبة لدوك les sérums، دوك الدويات اللي تما، ولا ما كدارش؟ انا ماشي معقول ملصق ليا سيروم مقاديه انايا. واش كنت نبان لك انا فار التجارب؟ هادشي كارثة والله الا كارثة وحق الله.